سنو وايت أو بياض التلج. وقررت إنها هتقتل سنو وايت بنفسها بتفاحة مسمومة، واتنكرت كأنها ست بياعة عجوزة. فاكهة جميلة، اللي عايز فاكهة مضمونة وسعرها حلو، أطفاهم من مزرعتي، اللي عايز فاكهة. وجات الست العجوزة وفضلت تخبط على بيت الأقزام السبعة، بس سنو وايت منسيتش اللي صحابها قالوهولها، وإن هي ما تفتحش لحد غريب مهما كان مين. فسنو وايت قالت لها: أنا آسفة يا حاجة، والله مش هقدر أفتحلك، أصل الناس صحاب البيت محذريني إن أنا ما أفتحش لحد غريب. فردت عليها الملكة اللي عاملة نفسها عجوزة: يا خسارة، كان نفسي تدوقي فاكهتي الجميلة دي يا بنتي، أنا كمان خايفة عليكي يا بنتي، اوعي تفتحي لحد غريب، وعلشان كده أنا هديكي تفاحة هدية. فسنو وايت قالت لها: أنا متشكرة جدا لحضرتك، بس أنا مش هقدر اخد التفاحة دي برضو. ليه يا حبيبتي؟ خايفة من ايه بس؟ ده أنا حتى هقسمها بيني وبينك بالنص، خدي انتي نص وأنا نص، حتى أنا هديكي النص اللي طعمه أحلى، اللي لونه محمر أكتر. ما خبيش عليكم، الملكة كانت ذكية قوي، هي حطت السم في نص واحد بس من التفاحة، بس للأسف التفاحة كان شكلها حلو قوي، وسنو وايت ما قدرتش تقاومها، وكانت لسه بتاخد قطمة من التفاحة وقعت على الأرض، أغمى عليها، لا حس ولا خبر، لا نفس ولا حركة. بيضة زي التلج، حمرة زي الفراولة، وشعرك اسود زي لون السما في ليلة صافية، ومع ذلك ورغم كل ده ما فاتكيش بحاجة وما رحمكيش من ايدي، وديكي مرمية في الارض قدامي اهو، ومحدش هيعرف ينقذك مني ولا حتى الأقزام السبعة. الملكة قالت الكلمتين دول وطلعت تجري بسرعة على المملكة علشان محدش يشوفها. وأول ما وصلت القصر أول حاجة عملتها إنها جريت على المراية بتاعتها وسألتها: مرايتي يا مرايتي، قوليلي مين هي أجمل واحدة في الدنيا؟ انت يا مولاتي، انت أجمل واحدة في الدنيا. وده اللي قالته المراية. فارتاحت الملكة وهديت من جواها. وبالليل لما جه ميعاد رجوع الأقزام السبعة لقوا سنو وايت مرمية على الأرض، لا نفس ولا حركة. حاولوا مرة واتنين وتلاتة يصحوها، بس مفيش فايدة، ما بتتحركش، كأنها نايمة نوم عميق. فزعلوا جدا وفضلوا يعيطوا عليها لمدة 3 أيام ليل ونهار. ومش بس كده، صنعوا لها تابوت من البلور والألماظ وحطوها فيه، وحطوا التابوت تحت ظل شجرة لمدة 5 سنين. سنو وايت نايمة ما بتتحركش، بس كل يوم بتبقى أجمل من اليوم اللي قبله. عدت الأيام والسنين، وفي يوم من الأيام كان في أمير معدي على قرية الأقزام السبعة، فشاف حاجة محطوطة تحت ظل شجرة، فجاله فضول يروح يبص يشوف ايه هناك. فشاف سنو وايت ووقع في حبها، وراح كلم الأقزام وقال لهم: أنا عايز التابوت ده وهديكوا أي فلوس تطلبوها. في الأول الأقزام كانوا رافضين وقالوا له: لأ، مستحيل نفرط في التابوت ده. بس مع الوقت وافقوا إن هم يدوله التابوت، لأن هم حسوا إن الأمير طيب وكويس ونيته كويسة، فعطوله التابوت من غير أي فلوس. وبعدين الأمير أمر الجنود بتوعه إن هم يشيلوا التابوت على القصر بتاعه. بس وهم ماشيين حصل معجزة، حاجة ما كانش متوقعها أي حد خالص. والجنود شايلين التابوت ورايحين على القصر، واحد من الجنود اتكعبل وكان هيقع، فلما اتكعبل التابوت اتهز، فلما اتهز سنو وايت اتحركت، فالتفاحة المسمومة اللي كانت واقفة في زورها طلعت، وسنو وايت رجعت تاني للحياة. وبعدين أول ما سنو وايت فاقت
قالت لهم هو أنا فين؟ فرد عليها الأمير وفهمها كل حاجة حصلت لها، وبعدين طلب إيديها للجواز، وسنو وايت وافقت، وعملوا احتفال كبير في المملكة كلها. والملكة الشريرة عرفت الخبر وماتت من كتر الغل. ودلوقتي جت فقرة الأسئلة عشان نعرف انتوا كنتوا مركزين ولا لأ. أول سؤال، الملكة كانت بتصحى من النوم وتسأل المراية بتاعتها كل يوم سؤال، ايه هو السؤال؟ المراية كانت بترد عليها بإيه؟ تاني سؤال، مين هي سنو وايت؟ وهل فعلا الحارس قتلها في الغابة؟ تالت سؤال، ليه الملكة الشريرة اتنكرت في شكل بياعة عجوزة؟ بس كده، توتة توتة خلصت الحدوتة. حلوة ولا ملتوتة؟